اهلا بيكم في قناتي. النهارده هعمل لكم فيديو بس فيديو مختلف جدا، ملوش علاقه بالاكل خالص. الموضوع اللي انا هكلمكم فيه دوت عن تجربه شخصيه، وطبعا كلفني مبلغ، فقلت لازم اصوره واقول لمتابعيني والحبايبي عشان يستفادوا من الفيديو ده. وياريت اللي يشوف الفيديو يشيره عشان كله يستفاد وما ما يقعش في نفس الموقف اللي حصل لي. عندي الغسالة شغلتها من يومين ولقيتها عمالة تسحب في مية ولحد ما وصلت لدرجة العصر وما بتعصرش. بصيت لقيت الحلة مليانة مية وما بتعصرش خالص. قلت بس الغسالة باظت. طبعا اتعكننت وبقيت مش عارفة اعمل ايه، فاتصلت بالصيانة. جولي طبعا بيجوا بعد 24 ساعة. بصوا في الغسالة، قعدوا يفكوها وبصوا فيها كويس، لقوها تمام ما فيهاش اي حاجة خالص. وطلع بقى العطل من ايه؟ من حاجة بسيطة جدا في الغسالة، اللي هو الفلتر يا جماعة. ده اهو الفلتر ده يا جماعة. انا غسلتي كريازي اهو، جم بعد ما بصوا وفتحوا وعملوا راحوا فاتحين الفلتر ده اهو بالشكل ده كده وسحبوه كده اهو. طبعا مش قادره اقول لكم، طلع ميه كتير وغرق المطبخ. ولقيت في الفلتر ده في بتاع الغساله اهو شكله، لقيته من هنا كله اللي هو الوبر بتاع الهدوم، ولقيت زراير وحاجات كده. فهو ده اللي كان سادد الغساله. مجرد ان انا نضفته ونضفت الفلتر كويس وركبته، بصيت لقيت وشغلوهولي على درجة ال على درجة العصر. بصيت لقيت المية كلها طلعت منه. يعني كان العطل في الفلتر، العطل كان في الفلتر، حاجة بسيطة جدا. فقالوا لي الفلتر ده المفروض كل فترة بفتحه بالشكل ده كده اهو. طبعا هلاقي فيه ميه كتير، لازم اكون حاطه حاجه هنا لان الميه دي كلها بتنزل ولازم انضفه. يعني اقصى حاجه كل شهر انضفه كويس وانشفه من جوه من الميه ومن اي حاجه. الغساله بتاعتي يا جماعه نوعها كريازي. اديال برضو نفس الطريقه، بس الفلتر ده حلزوني، يعني مش جاي كده قطعه واحده، لا حلزوني برضو بيتركب وبيتفتح. اي غسالة يا جماعة بابها من تحت ليها فلتر، لازم تنضفوه باستمرار، لازم تنضفوه باستمرار عشان خاطر الغسالة ما تبص منكم. وطبعا قالوا لي على شوية ارشادات هقول لكم عليها. نقفله بس الفلتر كده كويس. طبعا قالوا لي لازم كل اسبوعين ولا حاجة لازم اعمل دورة تشطيف للغسالة. عبارة عن ايه دورة التشطيف دي؟ عبارة عن كوباية خل وبحطها في الدرج بتاع المسحوق، وبشغل الغسالة عادي خالص لحد ما تاخد الدورة بتاعتها كلها. دي كل اسبوعين او كل شهر برضو بالكتير. ليه بقى؟ لان بيحافظ على الحلة وعلى الاجهزة اللي جوه من التراكم بتاع المسحوق، لان بيبقى فيه اثر للمسحوق ده. لو اتساب بيعمل صدى والحاجة بتبوظ. فاحنا لما نعمله دورة كده باستمرار تمام يا جماعة. فاعمل دورة التشطيف دي كل اسبوعين او كل شهر بالكتير، والفلتر كل اسبوعين انضفه او كل اسبوع لازم ضروري يتنضف زي ما وريتكم، علشان خاطر ما تقفش منكم الغسالة وتقولوا دي فيها مشكلة ويجي حد يقول لكم عايز قد كده. انا طبعا دفعت مصاريف لان انا اتصلت بالصيانة ولازم بياخدوا بيانات، وطبعا لازم بياخدوا عمولة قبل ما بيطلعوا لان بيبقوا جايين لي مخصوص. وفي حاجة كمان طبعا مهمة جدا، الشبكة دي بتاعت الشرابات يا جماعة، بتاعت الغسالة، رخيصة جدا، موجودة في اي محل بتاع ادوات منزلية.
لازم تجيبوها وتحطوا فيها الشربات، لان الشربات الصغيرة دي برضو قالولي من العصر والضغط بتاع المية الشراب ممكن يسد ماسورة او الخرطوم او الحاجات دي. فبرضو خلي بالكوا من الموضوع ده جدا عشان تحافظوا على الغسالة، لان الغسالة دي برضو مهمة في البيت والواحد ما بيستغناش عنها. عايزة اقول لكم ايه كمان. اللهم صل على النبي. يا جماعة انا حبيت اقول لكم الفيديو دوت عشان كلكم تستفيدوا منه، لان قالوا لي المعلومات دي مهمة جدا عشان تحافظي على غسالتك وتعيش معاكي مدة اطول. فانا قلت لازم اعمل الفيديو دوت عشان خاطر كل متابعيني يشوفوه يعرفوه. اي غسالة زي ما قلت لكم ليها باب من تحت، اكيد لها فلتر. لو انا وريتكم شكل الفلتر بيتفتح ايا كان بقى شكله وبيتنضف، هتلاقوا فيه ميه طلعت كتير او ما تقلقوش خالص، بتنشفوها كويس وبتنضفوا الفلتر وبتركبوه تاني هيشتغل معاكم زي الفل. ما تنسوش يا حبايبي لو عجبكم الفيديو وحسيتوا انه استفدتوا منه تعملوا لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد، وفضلا منكم وليس امرا تشيروا الفيديو عشان كله يستفيد، لان ده فيديو خير لينا كلنا. وشكرا ليكم.